سترونغ موديل 2026. اذا المهم غنتعرفوا ان شاء الله في هذا الفيديو على المميزات اللي كيجيب هذا الجهاز هذا، نشوفوا الاشتراكات والهدايا اللي كيجيو في هذا الجهاز. ولا عجبكم هذا الشرح هذا ولا عجبكم المحتوى ديالنا، ما تنساوش ديروا الضغط على زر الاشتراك، تفعلوا زر الجرس باش توصلوا بالجديد ديال القناة ديالنا. اذا اخوان، كيف كتشوفوا معايا، المهم بالنسبة للجهاز ديالنا هو هذا. المهم سترونغ كيجينا بنفس التصميم ديال الجهاز السابق. المهم سترونغ 4K موديل 2026. بالنسبة ل Google Assistant راه هي intégrée فيه، زائد انه كيجينا بخاصيه ويفي 6. يعني ويفي 6 دابا ولات ضرورية في الاجهزة ديال ال box، يعني الجهاز اللي ما كانش فيه ويفي 6 وحتى الروتور ديالك اللي عندك في الدار ضروري خصو يكون فيه حتى هو ويفي 6، خصوصا الا كان عندك fibre optique. اذا كيكون واحد السرعة ديال الانترنت ممتازة لا في ال upload ولا في ال download. اذا بالنسبة لل stockage ديالو 16 جيجا، وبالنسبة لل RAM كيجينا ب2 جيجا في ال RAM. اذا الجهاز كيجي هو هذا، التصميم ديالو هو هذا، بال télécommande Bluetooth، نفس ال télécommande اللي كتجينا. يعني ال télécommande صراحة زوينه، انا كنفضل ان ال télécommande نخدم بها بحال هكا، سريعة وسلسه. المهم بحال هكا تقريبا، يعني هذه ديال ميكول ولكن المهم تقريبا بحالها. كيجينا بنسخه الاندرويد اللي كيجي فيه اندرويد 16. اذا بالنسبة لل cadeau اللي كيجينا جوج كادوات. اول حاجة ال cadeau الاول اللي كيجينا هو هذا ال clavier هذا، clavier sans fil، وفي نفس الوقت فيه ال souris. اذا غنفتحوا العلبة ونتعرفوا على هذا ال clavier كيفاش كيجي، زائد الاشتراكات اللي كيجيو فيه ديما. المهم الاشتراكات اللي كيجيو في كما عودتنا الشركة ديال ايبي. اذا نفس الاشتراكات اللي غيجيو في هذا غنتعرفوا عليهم في الفيديو. اذا نفتحوا العلبة ونتعرفوا على الجهاز ديالنا. اذا الاخوان، الجهاز ديالنا هو هذا. نفتحوا العلبه، انتم الاخوان حاولوا. الجهاز ديالنا هو هذا سترونغ 4K، الاسم التجاري ديالو هو هذا. هانتوما الاخوان، بالنسبة les ports او المنافذ ديالهم هادو، زائد منفذ ديال ال adapteur ديال التغذيه، منفذ الانترنت الا بغيت تكونيكتي الجهاز direct مع الكابل، مع بال câble direct مع الروتور او مع point d'accès، يعني باش تحيد المشكل ديال الويفي اللي كان عندك ناقص، زائد câble HDMI باش تكون عندك الصورة ممتازة. المهم AV ما كتحتاجوش بزاف. المهم البديل ديال HDMI، وايضا infrarouge. المهم حنا ما نحتاجوش هاد الجوج هادو بزاف. اذا ال télécommande عندنا بلوتوث، يعني ما نحتاجوش ال infrarouge، وزائد انه فيه ال infrarouge intégré. اذا باقي محتويات العلبة. العلبة الاخوان، ال adapteur ديالو ديال 5 فولت، زائد câble HDMI، ال télécommande ديالو بلوتوث هي هادي كما هضرنا عليها، télécommande سترونغ. هانتوما اخوان، هادي كما كتشوفوا معايا télécommande فيها microphone intégré باش تتحكم في الصوت في الجهاز ديالك عبر الصوت، ازرار اختصارات ديال شاهد، نتفليكس، المهم جوجل بلاي، المهم هما هادو. المهم télécommande Bluetooth وعملية. بالنسبة لل cadeau الاخوان اللي كيجينا هو هذا، cadeau ممتاز، ماشي اي cadeau كيتعطى في هذا الجهاز، يعني cadeau ممتاز هذا الصراحة. شحال من واحد كيحتاج هذا باش يخدم، يعني باش يخدم خصوصا انه بال clavier كيضطر انه يخدم بال télécommande، كتشوي شوية الخدمة ديالها شوية صعيبة باش تخدم تكتب. يعني المهم هذا غادي يولي انه بحال تقريبا غتخدم بواحد ال mini PC. بالنسبة للجهاز ديالك كتخدم به، ها انتم كما تشوفوا معايا الارقام كلشي هو هذاك، الارقام داكشي نفس ال clavier ديال ال PC. بغيت تخدم mode souris، هانتوما الاخوان mode souris هنا. المهم بغيت تخدم بنفس ال télécommande، يعني تخدم بال télécommande ديالك بحال هكا تخدم بال télécommande، هما مصغر هنا ال télécommande عندك، زائد ازرار اختصارات و clavier ناضي، enter زر enter ها هو عندك جوج ديال les boutons، عندك bouton ديال enter هي هادي، عندك espace، عندك ارقام، عندك FN الا بغيت تخدم الازرار الزرقاء. المهم هادو ال souris بغيت تخدم جوج صبعين، تخدم بصبع واحد، ثلاثة، المهم كتعطيك بزاف ديال الحوايج انك تخدم بها. بالنسبة لل télécommande ما تخدمش غير هكاك، المهم ضروري خصك les piles ديالها، زائد انك المهم عندك هنا جوج ديال les piles، زائد انك بغيت تخدم بهاد باش تخدمها مع TV Box ضروري خصك تكونيكتي هاد هاد l'USB هادي sans fil، USB sans fil في ال port ديالها. اذا هو في ال port هنا، هادي ما خصكش تضيعها، هادي ضروري تحافظ عليها. لا ضيعتي هادي صافي، هادي غير لوحه. هادي ضروري تحافظ عليها الاخوان. المهم خذها، خبعها، شريها، المهم سميتو خدم بها مع l'USB، مع ال port USB هنايا. المهم راه عندها ال fréquence اللي فيها هي نفس ال fréquence اللي غتخدم بها هاد ال clavier Bluetooth، هاد ال clavier sans fil. اذا هاد ال clavier sans fil، المهم باش كتعجبني، ما غتخدمش بها غير مع هاد الجهاز، يعني يمكن تخدم بها مع اي جهاز عندك، سواء كان التلفازه ولا كان PC ولا حتى اي جهاز كان عندك باغي تخدم به، حتى التليفون الا كنتي باغي تخدم بال câble بال OTG. المهم حنا ما عليناش، التليفون ما نخدموش به. اللي مهم هو عندنا انها تحتاجوها ديري بزاف في التلفازه ولا في ال TV box ولا في بعض الاجهزة الاخرى. اذا الاخوان، المهم كما شفتوا معايا، هذا هو الجهاز ديالنا. تعرفنا على المحتويات ديال العلبه، تعرفنا على الهدية اللي كتجينا. اذا دابا بقى لنا غير نشغلوا الجهاز ديالنا مع التلفازه ونتعرفوا على كيفاش كيجينا ال système ديالو. اذا نشعلوا الجهاز ديالنا ونشوفوا كيفاش كيجينا الواجهة الرسمية ديالو. اذا تسناو. باش كيعجبني هذا الجهاز هذا، يعني مده التشغيل ديالو سريعه، ما كتعطلش بزاف، بلا ما تحمق راسك مع Google TV ولا ت installer من هنا وتدخل ال Gmail، بزاف الحوايج، واي فاي، ما كيحتاج حتى حاجه. تا كتشعل الجهاز ديالك عاد كيطلب منك الواي فاي، عاد ديك الساعات لا بغيت دير ال Gmail ديرو، ما بغيتيش ديرو ما ديروش، ما عندوش مشكل. اذا الاخوان، المهم هذا هي الواجهة الرسمية ديالنا. المهم كيف معايا نفس الواجهة ديال المهم Android، واجهه خاصة ب Android TV. هنا كيجيوك les applications كاملين. المهم كما كتشوفوا، حيدوا هذا الجهاز هذا ديال الواجهه. من هنا كيجيونا les applications. كنت باغي دير ال Gmail تستافد من خدمات المهم جوجل، واخا هي ماشي معتمدة من جوجل، ولكن المهم يوتيوب خدام مزيان، يعني نفس القضيه، الا كان واخا جهاز اقتصادي يوتيوب خدام مزيان. اذا بالنسبة للتطبيقات الاخرى، التطبيق البديل ديال Play Store هو هذا Aptoide. الا بغيت ت installer شي تطبيقات ما لقيتهمش Play Store، ت installer direct مع Aptoide. كاين عندنا Downloader الا بغيت ت installer التطبيقات ديال الاشتراكات. المهم اي تطبيق بغيت تخدم به، كان عندك كود ديالو ولا شريتيه، المهم يمكن لك تخدمو من Downloader، télécharger من Downloader. بالنسبة للتطبيق ديالنا الاساسي هو Golden OTT. هذا ال cadeau الاول اللي كنا هضرنا عليه قبلات. ال cadeau الثاني هو هذا Golden OTT 4K، كيجيب عام ديال الاشتراك. كاين التطبيق الثاني هو Matrix، حتى هو كيجينا بعام ديال الاشتراك. بالنسبة للتطبيق ديال Netflix ولا اي تطبيق رسمي، راه ما كيكونش في الاجهزة الاقتصاديه. صافي الاخوان، ما كيكونش في الاجهزة الاقتصاديه. ولكن بالنسبة لنا الاجهزة اللي خدامه الاشتراكات، حنا هذا الجهاز هذا خدام لنا الاشتراكات مزيان، خدام لنا يوتيوب، خدام لنا بزاف الحوايج. انا بالنسبة لي هادو هما اهم حوايج عندي، يعني هادشي اللي كيتمشى دابا بزاف. المهم بالنسبة ليا، المهم Smart TV خدامه. بالنسبة لك كان البديل ديال يوتيوب، يعني هذا كنت ما بغيتش تخدم بيوتيوب، كاين عندك البديل ديالو هو هذا، يعني déjà م installé، ما تحتاجش تقلب عليه. Smart TV هذا البديل ديالو. بغيتي tester ال connexion عندك، تشوف ال connexion ديالك، ال upload وال download، ضروري تشوف ال upload واش طالعه، ماشي غير ال download اللي كيدو عليها بزاف الناس، ضروري ال upload وال ping. المهم هنا ضروري تعرف شحال عندك في ال débit. وهنا كدير speed test وكتفرج. المهم ضروري كتشوف ping شحال عندك، هو المهم. وزائد كل ما كانت عندك connexion مزيانه، كيعطيك هنا la marge ديالك شحال خاصها تكون عندك باش تخدم لك ال HD ولا 4K. اذا حنا ما نحتاجوهاش، ما نخدموش بها دابا. المهم غير باش نديرو بعجاله باش ما نطولوش عليكم. اذا الاخوان، بالنسبة لنا المهم اول مرة تشعلو، تدخل هنا، سير دير اليوتيوب، الويفي ديالك. Une fois دير الويفي ديالك، ت connecter ال Wi-Fi ديالك. هنا بالنسبة لك تبغي تزيد شي جهاز بلوتوث ولا كان الجهاز ديالك ما خدامش. المهم باش كيعجبني هاد الجهاز هادو ديال Epistas ولا ديال Strong، ما كتحتاجش تبقى واطي على جوج بوطونات ولا، صافي synchroniser direct، صافي ما كتحمقش راسك كاع مع انت مع synchronisation. هنا بغيتي دير ال Gmail ديرو، ما بغيتيش ماشي مشكل، ماشي بالضروره. هنا بغيتي désinstaller شي application ما عجباتكش، صافي كاين هنا بزاف ديال التطبيقات اللي غتلقاهم. هنا بغيتي شي تطبيق يخدم مع الشعله، يعني دير هنا next startup، اي تطبيق هنا غتختارو غادي يشعل مع الشعلة ديال الجهاز. اذا حنا ما كنحتاجوش هاد، كاين اللي غيحتاج شي جهاز، شي تطبيق يخدمو مع يشعل مع يخدم. اذا كاين اللي غادي يحتاج هادي. المهم كاين هاد الميزة هادي فيه. اذا الاخوان، المهم بالنسبة لينا هذا هو الجهاز ديالنا. غادي نجربو دابا ال clavier، نجربو ال clavier ونكملو. اذا غادي نخدموا اليوتيوب. اذا غنخدموا اليوتيوب ونكملوا الفيديو. المهم هانتوما ضروري الا بغيت تخدم باليوتيوب يخدمك مزيان، ضروري انك تكونيكتيه مع التليفون ديالك بال Gmail ديالك. اذا هاد الطريقة هادي راه خدامه لا في الرسمي ولا في الاقتصادي، ضروري دير هاد العملية هادي. كنت باغي دير عملية اخرى، كاين عندك هاد الطريقة هادي، وكاين عندك الا بغيت تكونيكتي اليوتيوب فقط الاطفال. اذا حنا نحتاجو هاد الطريقة هادي. اذا غنخدمو اليوتيوب حنا في هاد الجهاز هذا. غنديرو اللي درنا دابا. شنو درنا؟ هو اننا ركبنا l'USB sans fil مع الجهاز ديالنا مع ال box. دابا غنركبو نخدمو هذا، نديرو deux piles sèches، واحد deux piles sèches هنايا اخوان، نديرو واحد deux piles ونخدمو مع الجهاز ديالنا. هادي الا بغيت تخدم بها مخير، الاحسن دير لها، الا بغيت تخدم بال câble USB الاحسن دير واحد deux piles rechargeables وتخدم بها مخير. المهم حنا غنحتاجوها غير ب les piles عاديين قادين غرض. اذا بغيتي نشعلها شنو غندير هنايا؟ غندير كاين واحد ال bouton هنا الفوق، ندير لها ونشعلها. هانتوما اخوان كاين واحد ال bouton الفوق، هانتوما غتشعل، هاهي شعلت صافي. هنا يمكن لك تخدم بها بحال دابا مثلا télécommande عادي، هانتوما الازرار تحرك فيها كما بغيتي، هادشي ساهله. نديرو مثلا شي vidéo recherche، نمشيو لل recherche، نديرو OK هنايا ونديرو recherche، مثلا نديرو nature، ها هي تكتب عادي. بغيت نمشي هنايا انت بال souris، بغيت نبدل اللغة، انت كنهبط بجوج 70. المهم بالنسبة للجهاز ديالنا، المهم كيف كتشوفوا معايا clavier خدام مخير. دير مثلا nature، ديرو espace مثلا، ها هي espace، عاود ما ندير تما نبدا عليها غير من هنا وكتب عاوتاني اللي بغيت. صافي اخوان. ال souris عندك هاد les boutons هنايا باليمنيه واليسريه ديالها، كاين عاوتاني هنا بغيت تسهل لك الامور اليمنية واليسريه. كاين عندنا ال souris هنا حتى هي خدامه، كاين بزاف الامور هنا خدامه. المهم بالنسبة لهادي كتبان لي عملية الا كنت باغي تخدم بال TV box ديالك، خصوصا انك الا بغيت تعطي الاولاد ديالك يقراو به ولا شي حاجة، المهم اي حاجة تخدم بها. انا كتبان لي ال souris عملية بزاف. اللي بغاة يمكن له commander direct من الموقع ديالنا. اذا الجهاز راه متوفر عندنا، اللي بغاة يمكن له commander direct من الموقع ديالنا mabox.ma، او يمكن لكم تكوموندو الجهاز ديالكم direct من الواتساب، من رقم الواتساب كيظهر لكم الان في الشاشة. اذا بالنسبة للثمن ديال هذا الجهاز هو 380 درهم، توصيل مجاني في موكسي في المغرب. يمكن لكم تكوموندو هذا الجهاز direct من الموقع ديالنا mabox.ma او من رقم الواتساب اللي كيظهر لكم الان في الشاشة. والسلام عليكم.